يا رب عفوك ما ندم حي يرجي، تمسح على قلب الحزن ضحية. الخالق الباري بهمي يا ناجي، وملجئي إذا تضيق القضية. الحمد لك يا خالقي دوم بدي. سلام العائله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نهار جديد ان شاء الله وفيديو جديد من بعد غياب طويل على العمل. اليوم هاني جيت ان شاء الله نهز لك الريصه ديالي ونترزقوا على الله. كتشوفوني كنبان لكم. المهم يلا دخلت هنا عند ال gardien نهزو الكريريصه ان شاء الله ونتوكلوا على الله. كريريصتي فين مسكينه، فين مخشيه، حيتاش ما جيتش هاد اليومين. حيتاش البنات ما جيتش هاد اليومين، داكشي باش تخشات لداخل. دابا اليوم الاربعاء والاثنين والثلاث، الاثنين والثلاث ما خدمتش. اليوم عاد غادي نتوكلوا على الله ان شاء الله، وغادي نقولوا بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة الا بالله. اهلا العائلة ديالي المغربية والجزائريه، تحية لكم من هذا الفيديو هذا، وتنقول لكم لهلا يخطكم عليا اخواتي الجزائريات والمغربيات اينما حللتم وارتحلتم. نبداو الفيديو ديالنا باللهم صل وسلم على نبينا محمد واله وصحبه اجمعين. هنا كيف ما كتشوفوا ركبت ترامبولين نسبيا، مازال ما كملتهاش، بمساعدة اطفالي الصغار. البنيات ما شاء الله عليهم كيشوفوني كيجيو كيعاونوني. وهنا كيف ما كتشوفوا راه ركبات وجالسه كنترزق على الله، كنركب غير وحده الايام كلها الا السبت والحد اللي كنديرهم بجوج. الايام الاخرى الا خدمت كنركب جوج، كنركب غير وحده وكنخلي صغيرة حيتاش كتكون الحركة عيانه. كيف ما عرفتوا في الشتوى هذا ال domaine هذا ولا هذا المجال هذا كيكون ناقص شوية المدخول ديالو في الشتوى. المهم كيف ما كتشوفوا هنايا راه ركبتها وكنتسنى الارزاق بيد الله. بنادم يتوكل على الله والارزاق عند الله ما غادي تضيع. هنايا راه تقريبا كملت وخصني نمشي نجيب هاجر البنات، نجيب هاجر من السوايع حيتاش عندها غادي تخرج من السوايع مع 10 باش هكذا هي تجمع ليا الكريسه، ماشي تجمعها غير تديها. انا راه جمعت، وهنا كيف ما كتشوفوا غادي تديها ال gardien ان شاء الله. وخليكم معنا حتى تشوفوا الفيديو الاخر، زعما اخر الفيديو تشوفوا الوصفة اللي غادي نشارك معكم اليوم. واحد من السمنات اللي كيجيو رائعين، شفتوهم في اول فيديو كيجيو غزالين البنات، عن تجربه وعن ضمانتي، جربوهم وتشوفوا اللذة ديالهم. وكيف ما العادة الاخوات اللي كيجربوا الوصفات ديالي وكيقول لك راه صدقات لينا ولا راه كتجي بنينه ولا كتجي لذيذة، كنقول لكم بالصحة والراحة. وخليكم معنا حتى لاخر الفيديو، وما تنساوناش من les likes والتعاليق ديالكم زوينة كيف ما العادة، وال partage للقناة. الله يسر امركم جميعا يا ربي. اي وحده يا الحبيبة ديالي دخلتي لهذا الفيديو ودرتي واحد ال like ما كنتيش مشتركة، اشتركي اختي، مرحبا بك، الله يسر اموركم جميعا. هنا كيف ما كتشوفوا لهاد المقادير ولا هاد المسمنات هادو اللي كيجيو في الفران وغزالين البنات، ما تديوش على الفرن، وانا ما بيتش نمسحو عمدا هكاك بيت نكمل عاد غادي نمسحو حيت كنمشي عليا الحال وخصني نوجد الوصفة. المهم هنايا عندنا البنات تمايا شلطت البصله درتها في ال mixeur ديال، المهم في هذيك ال mixeur اللي كنطحن بها درت البصله ودرت الفلفله حلوة، وتمايا درت القريعه حكيتها في الحكاكه، ودرت شوية ديال القزبر والمعدنوس، درت شوية ديال الخرقوم وشوية ديال الابزار وشوية ديال التحميره وشوية ديال الزيت شوية ديال الملحة، وخليتهم يتشحروا. هنا البنات العجينة كانت عجنتها هاجر، العجينة ديال المسمن عادية البنات، غير هو انا اخير في الاخير فاش بغيت زعما فاش بغيت نديرها هكا كريصات زدت عليها واحد شوية ديال الزيت ديال الثومه البنات، جات غزاله. ما نقول لكمش الكريصات كيفاش جاو المذاق ديالهم، والله البنات لا جاو رائعين. نتوما راه ممكن في العجينة تزيدوا الزيت، انا حيتاش ما زدتهاش في ما زدتهاش في تلفت، ما زدتهاش في المكونات الاولى اللي هو الدقيق والملح، المهم الدقيق الحرش والرطب. هنايا درت واحد شوية ديال الزيت ديال الثومه، هذيك اللي منسمه بالثومه راه كتبان لكم القرعة ديالها. شوفوا كنت شاركتها معكم وكيشربوها الوليدات، شوفوا شحال بقى فيها واحد شوية. هنا البنات غادي ندوز نوجد هاد المسمنات، نديرهم صغار حيتاش بين ندخلهم للفران. بالنسبة لكم نتوما الا كنتو بطيبوهم في المقله ممكن تزيدوا شوية، راه طيبوا حتى في المقله، ولكن اليوم غادي نشاركهم معكم في الفران. وكذلك غادي تبقى وحده وغادي نطيبها في المقله وغادي تشوفوا كيفاش جات البنات. المهم هو خليكم معنا حتى لاخر الفيديو باذن الله. هادشي اللي كاين البنات. هذيك العجينة غادي نشدها وغادي نديرها كويرات صغار. بالنسبة للعجينه كندير البنات انايا زلافه ديال الفرص وجوج ديال الحرش، شوية ديال الملحة، وكنعجن العجينة عادية هكا. الا كنت بغيت نديرو معمر، الا كنت ما بغيتش نديرو معمر راه كتكون غادي نحتاج السميده وغادي نحتاج الخماره، هادو اللي هما معروفين. هنا البنات خليتها ترتاح واحد شوية وديت ريحه بالمدرسة عاد رجعت. بالنسبة لهاد الخليطه البنات اختياري انا، حيتاش كنبقى عليا من هذاك المسمنه الكبيرة اللي كنت شاركت معكم وقلت نستعملو في هاد الوصفة هادي البنات. غادي تشوفوه زعما بغيت نحيدوه، هو ماشي ضروري ولكن راه زعما ماشي شي حاجة اللي خايبة، هو راه زوين. هذاك الخليط تما كاين عندي التحميره والزيت والزبده هما اللي كاينين تما. هذه العمارة من بعد ما بردات من طبيعة الحال كنديرها هكا، وكندير هذا الفرماج هذا اللي هذاك المربع اللي كتباع الباكيه فيها 20 وحده وصافي، وكنخليوها هكا كنبقى كنستف في اللاطه. غادي نكملهم ان شاء الله كاملين ونرجع معكم باش تشوفوا كيفاش جاو المسمنات ديالي وكيفاش غادي نكملهم بعدا في التزواق، وتشوفوا الطريقة ديالهم كيفاش ساهلين. حتى الا كنتو البنات الا كنتو بغيتو طيبوهم في المقله ولا كنتو بحال هكا ما بغيتوش كاع تدخلوهم الفران، هاد الطريقة راه ساهله ديال العمارة المسمن. هكا كتقسموها من الجوانب، فايته مشاركة معكم، كتقسموها من الجوانب ودغيا كتجيكم ساهله ما كتخرجش هذيك العجينة. وكذلك هذاك الفرماجه البنات ممكن ديروه فوق العمارة، انا كنطوي طويه عاد تنديرو، نتوما راه ممكن ديروه فوق العمارة يعني مباشرة. هادشي اللي كاين. غادي نكمل البنات هاد العجينة، عطاتني 13 القريصه حيتاش بغيتهم صغار، وكيف ما قلت لكم 12 هزاتهم ليا الطاوه وحده بقات وغادي نطيبها في المقله، غادي تجي غزاله البنات. يعني في كاع الطريقات بجوج ولا كاع يعني سواء في المقله ولا في الفران كلهم كيجيو زوينين. وحتى العمارة جاتني هي هذيك كيف ما كنقولوا كنقولوا حدو قدو. وتحية للاخوات اللي تتعجبهم رحوبه. دابا قبيلة كنت كنسجل معاكم، المهم كنت كنصور قبل ما ندير المونتاج وهي جالسة كتهضر معاكم يا المتابعين يا المتابعين، وكيسحب لها راسها باش زعما كتسمعوها يا المتابعين. شوفوا همبرجر، شافت هذا الفرماج قالت لك بغيت نقاد لها همبرجر، شوفوا امي بتقاد لي همبرجر. معاكم اللايك المتابعين، معاكم اللايك. واليوم رحوبه باقا في المدرسة مازال ما جاتش، انا غادي نفكركم بها ونقول لكم معاكم اللايك. الا كانت هي والله الا كتهنيني غير كنبدا كتجي، ولو تكون في البيت الاخر البنات كتسمعني كنهضر وكتجي كتقول لكم معاكم اللايك متابعين. ايوا اللي ضحكتني هو في الفيديو اللي قبل قالت لك بتصيفتكم الميريكان، شكون بحالكم دابا تصيفتكم الميريكان direct. الهضرة اللي الضحك اللي كتضحك مع اختها ساره كتقولها ليها، ايوا صافي فاش شافت الكاميرا شعلات قالتها لكم نتوما. شعرفوا راسكم عزاز وغاليين على رحاب، حتى هي كيف ما عزاز عليها كيف ما عزيز عليكم حتى هي راه عزازين عليها. والله العظيم راه هنا انا كنسجل وهي كيسحب ليها راسها وهزات كاع هذاك الفرماج ووراتي لكم، ما عرفتش واش غادي تشد ولا ما غاديش تشد. المهم هزاتو وجالسه كتوريه لكم كتقول لكم شوفوا شوفوا همبرجر اش بدير ليا امي الهمبرجر واللايك. المهم علينا الطريقة ديالنا البنات، ها نتوما شفتوها. الله يحفظ لكم وليداتكم جميعا يا ربي، واللي الصراحة اللي حرمها ربي من الذرية الصالحة كيف ما كنقول لكم في اي فيديو، راه هما زينة الحياة الدنيا كيف ما مذكور في سميتو باللي راه المال والبنون زينة الحياة الدنيا في القران، وكيف ما قال الله عز وجل. ايوا هادشي اللي كاين كاع اللي ربي مازال ما رزقهاش بالذريه الصالحة. كنقول لك اختي الله يعمر حجرك كيف ما كنقولوا بالوليدات وبالذريه الصالحة. الاهم هي تكون وليدات اللي يكونوا صالحين، واهم حاجة هما نولدوا وليداتنا ونعرفوا اش ربينا فيهم. ماشي كنولدوا كنطلقوا هادشي اللي كنشوفوا دابا. زعما كنقول ما شاء الله لا حول ولا قوة الا بالله. كاينين شي والدين وشي امهات يعني مسؤولين على هادشي اللي كيوقع لوليداتهم في الشارع. ما علينا الا ندعيو ليهم زعما يهديهم الله عز وجل. هادشي اللي غادي نقولوا. انا كملت المسمنات البنات، ما بقاش ليا بزاف. وحتى هذيك الشرموله راه غادي تشوفوني غادي نكملها، هذيك la sauce ديال التحميره والزبده والزيت غادي تكمل. ومعليش راه كاينين الاخرين اللي درتهم بلا بها، يعني ماشي ضروري. انا كيف ما قلت لكم غير حينتاش بقات ليا. نحاولوا نسرحوا هاد المسمنات كيجيو البنات رقاق ومقرمشين. هانتوما غادي تشوفوا معايا في الفيديو كيجيو مسمنات اللي هما رقاق وكيجيو مقرمشين والمذاق ديالهم غزال. انا غادي نشارك معكم كيف ما قلت لكم هذيك اللي في المقله قبل ما يطيبوا هادوك، حيت طيبتها وكليتها هي الاولى. المهم كتجي غزاله. يا رب عفوك ما ندم حي يرجي، تمسح على قلب الحزن ضحية، الخالق الباري بهمي ناجي، وملجئي إذا تضيق القضية، الحمد لك يا خالقي دوم بدي، رضاك في صدري هداية وضية، حكم القضاء كل البشر ترتضي فيه، لكن حزن القلب صعب علي، في ذكرياتي صوتها العذبة نوحي، 4 سنين ولنسيت الوفية، نوال أرثيها بشعري ومعاني، روحي كما طير جروحه ندية، رفيقتي لون الحزن كيف داري، دمعي عن العالم تدسه يدي، الغامدية حي اسمك وطاري، كل شهد لك بالخصال الوفية، عمر الصداقة بالمفارق تواسي، الله يرحم هالروح الرضية، رحيلك أوجعني وبالدمع نبكي، يا الطاهرة يا النادرة يا الأبية، منال في شعر بك اليوم ترفي، العامرية زوجة الجوفكية، بيدعي لها عسى الله يجزي، جنات خلد في منازل عالية، جنات خلد في منازل عالية. وهنايا عزيزتي يا الحبابات ديالي البنات، هنا كيف ما شفتوا درت بيضة، طربتها بيضة كاملة ماشي الصفر ولا الابيض، درتها كاملة طربتها وكندهن بها هاد المسمنات هادو هكا. وهنايا غادي نزوقهم البنات، المهم لكم الاختيار. هنا شفتوا كيتنفخوا وهذا دليل على انهم كيجيو مقرمشين. حاولت انني نثقبهم بهذاك الكوردون. بالنسبة لهنايا التزيين لكم الاختيار. انا هنا زوقت كل وحده، زعما كل 6 زوقتهم بشكل. هذوك النص درت ليه الجنجلان الابيض، والنص درت ليه يا لاله زريعه الخشخش. اش كتقولي لها البنات؟ المهم انا كنقول لها زريعه الخشخشه، عندها هذيك السمية، المهم انا كتنسى عليا سميتها. هادشي اللي كاين البنات، شوفوا كيفاش كيجيو غزالين. وهنا وصلت المرحلة اننا ندخلهم الفران، ما كنخليهم يستراحوا، ما كنخليهم حتى شي حاجة، directement كندخلوهم الفران، نشعلوا عليهم من التحت ونقصوا عليهم البوطه حتى تيتحمروا من التحت، وهذيك الساعة كتطلع عليهم الحموريه مع الجناب وكنشعلوا عليهم الفوق. وهنا غادي تشوفوا هاد الكريصه اللي بقات ليا وحده، ها نتوما سرحتها انايا، خليت لكم الفيديو كيف ما مصور، يعني ما زربتو ما والو باش تشوفوا. قرصتها وغادي نطيبها في المقله، وهذوك راهما في الفران. ها نتوما كيفاش جات البنات، كتجي محمرة وكتجي غزاله، المذاق ديالها ولا الشكل ديالها ولا، المهم كتجي غزاله. نتوما لكم الاختيار باش ما تبقاوش واقفين هكا وكطيبوا بوحده بوحده، زعما من الاحسن تدخلوهم الفران، واخا كيجيو زعما انا غير هزيت لكم الهم باش ما تبقاوش واقفين. الناس اللي كيضروهم رجليهم بحال رجليا انايا. شوفوا يا اختي راها عجبتني، واخا سخونة كنحاول انني نصورها معكم، راه باقي يلاه شوفوا سخونة بزاف، يلاه نازله من البوطه. ايوا هنا قدرت انني نتحكم فيها ونحلها واخا باقا سخونة. شوفوا كيفاش كيجي فيها داك الفرماج وديك العمارة. هنا هادو راه دخلتهم الفران، ها نتوما شوفوا كيفاش كيطيبوا، يعني كنقاس عليهم. هنا مازال ناقص عليهم البوطه، مشعله عليهم غير لتحت البنات. وشكرا للناس وخوتي البنات بصفة عامة، لا المغربيات ولا الجزائريات، نتمنى لكم كل خير. اللي كيقول لك اي حاجة صورتيها ولو غير تجلسي تهضري معانا، ما تكلفيش على راسك، كنقول لكم الله يسر اموركم جميعا. هنا البنات راه بداو كيتحمروا، شعلت عليهم الفوق، شوفوا الشكل ديالهم كيفاش كيجي. ايوا النتيجة يا البنات، النتيجة النهائية ها نتوما شوفوا كيفاش. والله البنات الا غزالين شكلا ومذاقا. المهم انا ما غاديش نشكر لكم حتى تجربوهم نتوما، وغادي تشوفوا ساهلين توجدوهم في اقل وقيته ممكن انكم توجدوهم. كيجيو غزالين ليكم لوليداتكم. انا هادو دابا راه وجدتهم البنات للعشاء، يعني غادي نمشي دابا للخدمة باذن الله، نترزق على الله ونجي في الليل نعمرو شي بريريت تاتاي ونتعشاو بهم. هادشي اللي كاين. يعني في الغداء ما درت شي حاجة، اللي درت مريقه بالخضره، وهنايا راه درت ليهم هادو فيهم الفرماج. هادشي اللي كاين. نتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم يكون الاعجاب ديالكم. وكيف ما قلت لكم، الا بقيتي الحبيبة ديالي حتى لهنا راكي من المفضلات عندي، والله ماشي غير هكاك، راكم كلكم عزاز وغاليين، سواء اللي كيشوف الفيديو كامل ولا اللي ما كيشوفوش، لا اللي باستطاعته انه يشوف ولا اللي ما باستطاعتوش، يعني كل واحد والاستطاعة ديالو. وكنتمنى اختي الشفاء العاجل للبنت الحبيبة ديالي ام حمزة، كنتمنى ليها الشفاء العاجل يا ربي تشافيها وتعافيها ولا لا يضرها لك الحبيبة ديالي. الله يشافينا ويشافيك ويشافيها ويشافي جميع المرضى المسلمين. شوفوا كنقسم معاكم، ولكن التصوير كيسحب لي واش شاد مزيان. هانتوما شفتوا كيفاش كتجي كلها عامرة وكلها فيها هذاك الفرماج، كتجي زوين، ولا داك المحكوك الا كان. المهم انا عطيتكم كفكرة وانتم لكم الاختيار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.